بالاستوديو رامي أبو زيد مدير إدارة بحوث الأسواق في شركة AT Capital Markets. رامي صباح الخير. دعنا نبدأ بالعملات، نبدأ باجتماع بنك اوف انجلند اللي حيكون يوم الخميس. هل القصة لم تعد قصة ستيرلينج بس هي قصة دولار، بالتالي يمكن الاجتماع محتسب في السوق؟ يعني لحد كبير خلال الاجتماع الماضي لبنك انجلترا لم يكن هناك اي اشارات بانه يعني ستكون هناك المزيد او الاجتماع المقبل سيكون في احتماليه لرفع الفائده، خاصه مع كما شهدنا الجي دي بي في المملكه المتحده عن الربع الاول ياتي فقط عند 10 النقطه المئويه، وهو اقل بكثير من المتوقع، وايضا اقل من متوسط عام عند 14 النقطة المئوية، وبالتالي لازال هذا المتوسط النمو في المملكة المتحدة أقل بكثير من التوقعات. أيضا تراجع التضخم، وربما إذا ما تذكرنا حديث مارك كارني عندما بدأ في رفع الفائدة لمرة واحدة في نوفمبر 2017 كان يعني يعول على أن هذا الارتفاع في التضخم هو بأثر تراجع الاسترليني بشكل واضح، ولكن الآن مع عودة الاسترليني للصعود مرة أخرى وصعوده أعلى من مستويات الدولار 40 سنت، أعتقد أن هذا الأثر بدأ في التراجع بشكل واضح. عدنا من 3.1% لمعدلات التضخم إلى 2.5%، وبالتالي الآن لازالت الأسواق لا تعتقد أن سيكون هناك رفع الفائدة خلال الاجتماع المقبل، ولكن هناك احتمالية قائمة لرفع مرة واحدة هذا العام، أعتقد أنها ستأتي قبل نهاية هذا العام في الربع الثالث. الفيدرالي يراقب بقوة أرقام التضخم، احنا بننتظر نسمع أرقامها يوم الخميس هذا الأسبوع. توقعاتك الآن؟ لربما السوق محتسب بشكل كامل أنه الرفع هيكون مرتين إلى 3 مرات بال 2018. صحيح، يعني هذا هو السيناريو الرسمي حتى اللحظة، أو الاعتقاد الواسع في الأسواق، ولكن يجب أن نأخذ في الاعتبار أن ارتفاع أسعار الطاقة ستؤدي أيضا إلى ارتفاع في مستويات التضخم، والتضخم في الولايات المتحدة الأمريكية بات أقرب لمستهدفات الفيدرالي من ذي قبل، رغم أن الفيدرالي رفع معدلات الفائدة خلال الأعوام السابقة وكان التضخم بعيد عن مستهدفات، والآن نحن أقرب لتحقق هذه المستهدفات. ولكن الملاحظ في الاستيتمنت الأخيرة في اجتماع الفيدرالي أشار إلى أنه معدلات التضخم ربما تكون حول المتوسط، يعني لم يجزم بأن 2% ستكون هي سقف التضخم، ولكن احتمالية أن يترك التضخم ليصعد أعلى مستويات 2%، وبالتالي ترك لنفسه الباب لكي يصعد التضخم أعلى 2% دون التدخل. أيضا يجب أن نلاحظ أن الفيدرالي يعني يغرد وحيدا في يعني تجديد أو رفع معدلات الفائدة في حين أن البنوك الكبرى الأخرى لم تحذو هذا الحذو فيما عدا بنك كندا. وهذا رامي ما بتشوفوا أنه يمكن يضغط على باقي الكارنسيز، لأنه فعلا الآن في تباين في السياسة؟ نعود مرة أخرى للتحدث عنها، أنه الفed مستمر في رفع الفائدة بينما البنوك الأخرى تراقب هذه الأرقام. هنا لو حتى رقناها مع بنك اوف انجلند أو حتى البنك المركزي الأوروبي صحيح. لم نرى هالخطوة تتبع فيها. صحيح، يعني إذا ما قارنا حتى بين البالانس شيت، وهي نقطة إلى حد كبير الأسواق لم تركز عليها حتى اللحظة، الفيدرالي الأمريكي بدأ في تقليص البالانس شيت، وإن كانت وتيرة ضئيلة وضعيفة للغاية في عام أو في أكثر من عام، الحقيقة في عام ونصف فقط تقليص للبالانس شيت بحوالي 200 مليار دولار، في حين أن المركزي الأوروبي يزيد من البالانس شيت، والآن نحن أعلى مستويات 4.5 تريليون يورو، وبالتالي هذا الفارق ما بين أداء السياسة النقدية يجعل الدولار يكتسب ميزة نسبية، وإن كانت هذه الميزة ستكون يعني في رأيي الشخصي حتى نهاية هذا العام، ربما نرى تراجع في أسعار الدولار أكثر مع بداية العام القادم، ومع إقدام المزيد من البنوك المركزية أو تركيز الأسواق مرة أخرى لمن من البنوك المركزية سيبدأ في رفع الفائدة. أسعار النفط قصة كبيرة جدا هذا الأسبوع، ونحن نتحدث عن إمكانية قيام البيت الأبيض بخطوة تراجع من خلالها الاتفاق النووي، أو لربما أنه يتم إلغاءه ووضع عقوبات جديدة.
نراقب هذه الأرقام؟ توقعاتك مع أي فريق تقف بما يخص الأسعار المرتقبة للنفط؟ أعتقد أنا من البداية متفائل بأسعار النفط، ولكن في هذا الموقف الأخير أعتقد أن الأسواق باتت تحتسب خروج الولايات المتحدة الأمريكية من الاتفاق بالكامل، وهذه الارتفاعات السريعة التي شاهدناها مع بداية هذا الأسبوع أعتقد أنها تؤيد هذا السيناريو، وبدأت الأسواق في تسعير هذا السيناريو بشكل أو بآخر. وإن كان هذا لا يعني أننا سنرى تراجعات كبيرة على النفط، لا زلت أعتقد في رأيي أن مستهدفات $80 قريبة للغاية وممكنة بالنسبة للخام الأمريكي. قصة فنزويلا برأيك بتأثر بشكل قصير الأجل؟ إنتاجهم متوقع أنه يتراجع، برودكشن بتتراجع والصادرات، لأنه لم يستثمروا في قطاع الاندستري بشكل كبير من عام 2000. صحيح، بطبيعة الحال هذا الاقتصاد الذي كان لديه وتيرة سريعة في الإنتاج، ولكن الآن لم يعد الاستثمارات في قطاع النفط كما كانت من قبل، بالتالي هي تؤثر أيضا على أساسيات العرض والطلب في الأسواق. ولكن بشكل أكبر لازال الاتفاق بسقف الإنتاج هو العامل المؤثر بشكل كبير على أساسيات الأسواق من حيث العرض والطلب. رامي أبو زيد، مدير إدارة بحوث الأسواق في شركة AT Capital Markets، شكرا جزيلا لك.